وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم وأطغى الله أكبر. والمؤتفكة أهوى فغشيها ما غشي فبأي آلاء ربك تتمارى الله يزيد. وأنه أهلك عادا الأولى وثمودا فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشيها ما غشي فبأي آلاء ربك تتمارى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا أظلم وأطغى الله أكبر. والمؤتفكة أهوى فغشيها ما غشي فبأي آلاء ربك تتمارى الله يزيدك. الله يزيدك ما شاء الله. خير بيبي. وقوم نوح